السلام عليكم. اليوم نحكيو على les caméras cachées. في l'Europe le but تاع ال caméra cachée باش تضحك، mais هنا في l'Algérie ماشي كامل كيما l'Europe. حاجة bizarre c'est que اللي موالفين يديروا لهم caméra cachée هنا في l'Algérie c'est presque les mêmes chaque année، mais تخاف تصرا لهم في حياتهم هكذا. سمع غدوة تقراي ولا؟ يا شاب طاب دراهم. sûr caméra cachée اديهم يا الله يعطيك عبالي caméra cachée يا ولد، ماشي موالفين يديروا لي les caméras cachées. caméra cachée ليك ليك ها منا شو منا. اييه هي اذا جات هكذا معليش، mais صعيبة مور les caméras cachées تاع هاد الاعوام اللي داروهم السلام لو كان صرا هكذا. خسارة عليك سبع ولا بطلنا وش بيه؟ هاي النوش انا وش هاد؟ دقيقة بطل caméra cachée تاع رمضان دوك تشوفي رجلها ما نمتش. النوش ولا دراهم ما نمتش. يا ماشي les caméras cachées هذوما تاع السلاح يقدروا يقتلوا البنادم اللي عنده قلبه، واللي ماشي مريض يقدروا يركبوا له السكر. وكونوا sûrs باللي la seule chose اللي رايحين يخسروها عليه. الله يسمح لنا بزاف يا خويا. الله attention سيدي إي normal يا خو، caméra cachée ولا جات مليحة. caméra cachée يا هي normalement باش نضحكوا، mais حنا في l'Algérie coupez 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 coupez. خلاص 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 يعطيك الصحة يا خويا. نوض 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 مليحة. يعطيك الصحة يا خو. caméra cachée هاي الكاميرا مخفية. واش راك تحس؟ واش راك تحس؟ واش راك تحس؟ وجع هذاك؟ وجع دير بصحتك. صحتكم ولا صحتكم. هي كي تخمم تلقى بلي حياتنا كامل caméra cachée، وال caméra cachée تقدر ديرها سبه n'importe quelle حاجة. كاين اللي تساعدهم هكذا. المير enfin زرتنا يا عجبه. معلومة وليدي نسقسيك، شحال عندك وانت ساكن في هاد البراك؟ عندي 22 سنة وانا في هاد الميزيريا يا حبيبي. حشم على عرضك، normalement دوكا تبدلنا دار. نقول لك حاجة، 22 سنة وانت ساكن في هاد البراكه caméra cachée ما كاش منها. كمناك يا تبدلنا دار تما. نبدل لكم دار هاد الايامات. فاطمة صار كنا caméra cachée حين يمدوا لنا دار c'est bon. نقول لك حاجة يا وليدي، هادي نمد لكم دار ديامات ومنا هادي caméra cachée ما كاش منها. فاطمة عافاك ما يمدولناش دار، هادي ثاني caméra cachée. كمناك يا وقتاش تجوز هادي؟ في رمضان. في رمضان ان شاء الله. ان شاء الله. ولا كاميرا ولا كاميرا. هاي لك هاي يا خويا. انا ندي تحياتي لكاع الشعب الجزائري، وصحة رمضانكم وصحة فطوركم، والمسؤولين راهم متهليين فينا fort. وان شاء الله يا خويا ديروا لنا caméra cachée كاش ماليش انا F5 ولا F6، ديروها لنا كاش 50 سنة نساو جدنا وخلاص يا خويا. يعطيكم الصحة يا خويا. يا اخي normalement باش نضحكوا، mais حنا عندنا في l'Algérie هكذا. خويا عزيوز. صح جعفر، عندي واحد الخبر وياك. ما كاينش منها. فاميلتك كاع ماتوا الله يرحمهم، داروا accident كاع ماتوا يا خويا. وباك انت كي غتني انت غتني قلت انا نرجع نقتلك ونهنيك. لا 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 coupez coupez. bravo bravo. صح طيب يعطيك الصحة. bravo. caméra cachée caméra cachée يعطيك الصحة. مليحة بصح مليحة. قول كلمة قول كلمة. انا فقت لكم بصح شغل عرفتوك. صحيح صح. très bien bravo. Sûrement remarquيتو باللي jamais يديرو caméra cachée لكاش ministre ولا responsable. T'imagines لو كان يديروهم لو صراحة هكذا. سيد الوزير. Oui خو. الشعب راهو يستنى. شكون الشعب هذا؟ الشعب الغاشي الناس برا. هادو الغاشي تاع برا يا ودي ما تمسخرش بينا. عن بالك صح ديك تاع التلفزيون هذيك نحن في خدمة المواطنين ومنا. انا والله ما على بالي بحتى واحد كاع. صح سيد الوزير، الشعب لازم تقوم به. يا ودي عيو هذا الشعب هذا يستاهلوا اكثر من هكذا. واش بيه؟ سيد الوزير حكينا شوية على القطاع تاعك. يا ودي انا والله ما على بالي واش راني حاكم قاعدي. ما تلاش بينا نعمر جيبي والباقي ارمي للواد خويا. سيد الوزير، شارف كاميرا مخفيه، اي كاميرا منها؟ هاي واحدة هنا، هاي هيا واحدة هنا. بص شوف، دقيقة دقيقة برك. وان شاء الله احنا درنا مجهودات جبارة في سبيل خدمة الوطن والمواطنين تشريفا وليس تكليف. روحي فداء لهذا الوطن، بدمي افديك يا جزائر، والله الموفق، والسلام عليكم ورحمة الله. montage réglé sinon نقطعك خويا. L'épisode تاع اليوم خلاصت، j'espère تكون عجبتكم. C'était spécial على les caméras cachées. Rendez-vous تاعنا ان شاء الله في épisode واحد اخرى. انا ما بقى نقول لكم غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا من عاش. اكسيون. تحكي كده نيتا. هذا احكي لنا شوية على النطاق تاعك. قطاع القطاع وطاقة دير. مش تضحك يعني. والله يا ودي والله ما على بالي كاع واش راني حاجة. هيا غرفي هيا. هذه مليحة بديت انا. سيد الوزير، احكي لنا شوية على القطاع تاعك. يا ودي انا عن بالك صح، ما والله ما انا. ما تنساوش تابونيو في la chaîne YouTube وباش يلحقكم جديد، و surtout باش نقعدوا en contact ما عليكم غير ب j'aime في la page Facebook.